ترامب يطلب من نتنياهو انتصارا سريعا في غزة ويطمح لتوسيع مساحة إسرائيل على حساب جيرانها العرب. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو بلاس. قال مرشح الحزب الجمهوري لرئاسة الولايات المتحدة الأمريكية دونالد ترامب أنه طلب من رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو إنهاء الحرب التي تشنها إسرائيل على غزة في أسرع وقت، لكنه انتقد أيضا دعوات وقف إطلاق النار. وقال ترامب للصحفيين خلال مؤتمر صحفي يوم الخميس الماضي إن نتنياهو يعرف ما يفعل، وقال إنه شجعه على إنهاء حرب غزة بسرعة، ولكن يجب أن يكون الانتصار من نصيب إسرائيل، خاصة وأن عدد قتل المدنيين الفلسطينيين تجاوز 40,000، منهم 11,000 طفل و15,000 امرأة ومسن، واقترب عدد المعوقين والمصابين الغزاويين إلى قرابة 100,000 شخص. وبناء على ما سبق ذكره، ما هي المناطق العربية التي ينوي ترامب ضمها إلى إسرائيل، وكيف يمكن لترامب قلب المعركة لصالح إسرائيل وإنهائها بشكل سريع؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلاس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث أشار ترامب في اجتماعه مع نتنياهو بمقر إقامته في أواخر يوليو تموز الماضي، عندما زار نتنياهو الولايات المتحدة والتقى في ذلك الوقت أيضا بالرئيس جو بايدن ونائبته والمرشحة الرئيسية الديمقراطية كامالا هاريس. وخلال وقت لاحق من يوم الخميس، تناول ترامب مسألة محاربة معاداة السامية، رغم علمه أن العرب من الشعوب السامية مثل اليهود، إلا أنه يقصد فقط بهذا المصطلح الإسرائيليين. وانتقد ترامب دعوات بايدن وهاريس التي استمرت شهورا لوقف إطلاق النار في غزة. وقال ترامب منذ البداية تعمل هاريس على تكبيل يد إسرائيل خلف ظهرها وتطالب بوقف فوري لإطلاق النار. وأضاف أن وقف الحرب ليس من شأنه إلا منح حركة المقاومة الإسلامية أي حماس الوقت لإعادة تجميع صفوفها وشن هجوم جديد على غرار هجوم 7 أكتوبر. وأوضح أنه سيقدم لإسرائيل الدعم الذي تحتاجه للانتصار، لكنه يريدهم أن ينتصروا بسرعة، ويرى أن تل أبيب تواجه مشكلة علاقات عامة تزداد سوءا كلما استمرت الحرب. فتصوروا معي أن ترامب يرى جو بايدن لا يقدم الدعم الكافي لإسرائيل، خاصة وأنه زود جيش الاحتلال بالعديد من الصواريخ والأسلحة الفتاكة التي لا تزال تستعمل إلى الآن وتجرب على أهلنا في القطاع، كما أن كل البوارج الحربية وحاملات الطائرات الأمريكية التي تتمركز في بحر غزة لتأمين الاحتلال وتقديم الدعم له يراها ترامب غير كافية، بل أن الشيك على بياض المفتوح للاحتلال دون قيد ولا شرط لتمويل أي نقص في دولة الاحتلال يراها ترامب غير كافية. بالتالي هذا يطرح علينا تساؤل: كيف سيقوم ترامب بتقديم دعم أكثر لإسرائيل أكثر مما قدمه جو بايدن، خاصة وأننا نشاهد الدول العربية ماذا قدمت لأهلنا في فلسطين؟ الحقيقة هي لم تقدم شيء. وفي الفعالية نفسها وصف ترامب أيضا المناصرين للفلسطينيين الذين يطالبون بإنهاء الدعم الأمريكي لحرب إسرائيل بأنهم بلطجية من أنصار حماس ومتعاطفون مع التطرف، وهدد باعتقالهم وترحيلهم أصلا من الولايات المتحدة إذا أصبح رئيسا مرة أخرى. وهذا ليس غريبا على ترامب، فحينما كان في السلطة حظر دخول عشرات الدول الإسلامية إلى أمريكا مثل مواطني دولة إيران والعراق وليبيا والصومال والسودان وسوريا واليمن وتشاد وإريتريا وقرغيزستان ونيجيريا
سوريا وتنزانيا وغيرها الكثير. وهذا لأن حزب ترامب الديمقراطي يقوم بالأساس على دعم المواطنين ذوي البشرة البيضاء من أتباع المذهب البروتستانتي المسيحي، ودخول مواطنين من أصحاب بشرة سمراء أو من مذاهب أخرى أو من أديان أخرى إلى أمريكا واكتسابهم الجنسية الأمريكية يعني توسيع قاعدة المعارضة لحزب ترامب، وهذا يصب في مصلحة الحزب الديمقراطي والذي يتكون أغلب مصوتيه من أصحاب البشرة السمراء والسوداء والأشخاص من أصول آسيوية وكل المكونات العرقية والدينية غير الأشخاص البيض من أتباع المذهب البروتستانت. لهذا حينما فاز حزب جو بايدن المعارض لترامب في الانتخابات الأخيرة قام برفع الحظر عن الدول العربية والإسلامية التي تم منع مواطنيها من الدخول إلى أمريكا لأنهم يمثلون خزانه الانتخابي القادم. وفي سياق متصل نقلت القناة الاثنى عشر الإسرائيلية عن ترامب قوله إن مساحة إسرائيل تبدو صغيرة على الخريطة، ولطالما فكر ترامب كيف يمكنه توسيع مساحة إسرائيل، وبالنظر إلى خريطة دولة الاحتلال تبدو كما يقول ترامب لأن فلسطين التاريخية أصلا مساحتها الإجمالية أقل من 30,000 كيلومتر مربع، وهذا يضعها ضمن خانة دول الميكروستيت أي الدول المجهرية على الخريطة. يعني حينما نشاهد خريطة العالم لا يمكننا مشاهدة هذه الدولة إلا إذا قمنا بعمل زوم أو تكبير لتجدها عكس الدول الصغيرة أو التي يطلق عليها small state كما تسمى في الغرب مثل دولة تونس، والتي رغم أنها صغيرة إلا أنه يمكن مشاهدتها من الخريطة دون الحاجة لعمل زوم أو تكبير. وهذا النوع من الدول هو النوع الذي ينطبق في العموم على كل الدول العربية التي تم تقسيمها إلى 22 دولة لتكون مثل الشظايا الجغرافية المتناثرة في هذا العالم، ما يتيح التحكم فيها من طرف الدول الكبيرة من حيث المساحة مثل أمريكا والصين التي تزيد مساحة كل منها عن 10 مليون كيلومتر مربع، أو روسيا التي تفوق مساحتها 17 مليون كيلومتر مربع. وأكبر دولة عربية من حيث المساحة هي الجزائر، ولكنها لا تصل إلى ربع مساحة الدول الكبرى السابق ذكرها. وهذه الدول الكبرى بعد أن قسمتنا لتتحكم فينا وتتحكم في مصيرنا، لأنه لا يوجد مقارنة بين العرب وهم مقسمون مع أي دولة كبرى مثل أمريكا أو الصين. لهذا أعطت أمريكا لنفسها الحق بتشكيل المنطقة مثل ما تريد. وفي هذا السياق يتنزل تصريح ترامب، وبالنظر إلى الخريطة نجد أن دولة الاحتلال لها حدود برية مع 4 دول عربية وهي مصر والأردن وسوريا ولبنان. وبما أن مصر والأردن لديهم اتفاقيات سلام مع دولة الاحتلال وتمتلك جيوش نظامية وتشهد استقرارا حاليا، فمن المستبعد أن يتم توسيع مساحة دولة الاحتلال على هذه الدول مبدئيا، بينما لبنان وسوريا تحت وصاية إيران وهم دول في الظاهر معادية لدولة الاحتلال. وإيران وإسرائيل لديهم هدف واحد وهو تصفية المسلمين السنة الذين يمثلون عماد هذه الأمة. لذلك قد يتم تسليم جنوب لبنان لإسرائيل مع العمل على قصف أكبر عدد ممكن من المناطق السنية لجعل الشيعة أغلبية في لبنان، وهذا يخدم مصالح إيران وإسرائيل. ونفس المسألة في سوريا، فمثل ما تم تسليم هضبة الجولان سيتم السماح لإسرائيل بأخذ مزيد من الأراضي إلى أن تبلغ نهر الفرات. ثم في مرحلة لاحقة قد يتم الاستيلاء على الأردن، وآخر محطة ستكون مصر بعد تعطيشها وإضعافها لتبلغ حدود دولة الاحتلال النيل، وحينها تصبح إسرائيل دولة من النيل إلى الفرات مثل ما يحلم بها كل صهاينة العالم. وهم قاموا بسك عملة تحمل هذه الخريطة من النيل إلى الفرات منذ عقود، ويقولون إن الخطين باللون الأزرق اللذين يوجدان في علم إسرائيل يدلان على النهرين أي من النيل إلى الفرات، والنجمة داود التي في الوسط تعني الأراضي التي تخص اليهود. وهذا الوعد من ترامب يأتي في إطار استمالة جماعات الضغط اليهودية في أمريكا من أجل دعمه في الانتخابات. بالتالي أعزائي المشاهدين تشاهدون كيف الغرب قام في القرن الفارط بتقسيم كل الدول العربية إلى تقريبا 22 دولة،
وهذه الدول التي قسمها وجعل المواطنين فيها يعتزون بانتمائهم إلى دولهم. ارفع راسك فوق، أنت ليبي، ارفع راسك فوق، أنت يمني. وجعل كل الدول العربية لا تمتلك لا قدرة اقتصادية ولا قوة عسكرية ولا سياسية لمنافسة حتى ولاية واحدة من الولايات المتحدة الأمريكية التي يبلغ عددها 50. يعني أكثر من هذا الضعف والوهن لا نجد، وهذا لم يمر على التاريخ العربي منذ اعتناقهم الإسلام. وبالتالي الأمريكان أخذوا على عاتقهم تقسيم هذه المنطقة وفق مصالحهم، وأنتم تشاهدون هذه التصريحات التي يخططون لتقسيم الدول وتوسيع مساحة الدول الأخرى وما إلى ذلك، ونحن كالعادة نتفرج. وعبرت وزارة الخارجية الأمريكية الخميس الماضي عن اعتقادها أن توسيع الاستيطان لا يصب في مصلحة أمن إسرائيل، مؤكدة على أن تغيير الوضع الراهن في الحرم القدسي الشريف والتوسيع في الاستيطان يزيدان من انعدام الاستقرار والأمن في المنطقة. كما نفى مكتب نتنياهو وترامب في تصريحين منفصلين في ذات التاريخ تقريرا لموقع أوكسيوس قال أنهما تحدثا في اليوم السابق بشأن محادثات وقف إطلاق النار في غزة وإطلاق سراح المحتجزين. وكان التقرير الذي نشره أكسيوس مستندا إلى تصريحات مصدرين أمريكيين موثوقين، وقال أحدهما أن مكالمة ترامب كان الهدف منها تشجيع نتنياهو على قبول الاتفاق، لكنه قال أنه لا يعرف إذا كان هذا هو ما قاله الرئيس السابق لنتنياهو بالفعل. وانطلقت في الخميس الماضي في العاصمة القطرية الدوحة جولة محادثات بين المقاومة الفلسطينية وإسرائيل بدعوة مشتركة من قادة قطر ومصر والولايات المتحدة بعد مرور أكثر من 10 أشهر على الحرب الإسرائيلية على غزة. فهل تعتقدون أن ترامب قادر على تنفيذ وعوده إذا تم انتخابه رئيسا لأمريكا لفترة أخرى أم لا؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء وجمعة على الساعة 7 بعد الزوال بتوقيت مكة. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلس.